بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. فالقرآن له أثر عظيم، لا سيما من قرأه بتدبر وتمعن وتفكر في آياته، يؤثر هذا القرآن عليه، لأنه كلام ربنا وهو معجزة نبينا صلى الله عليه وسلم. ولذلك لو نظرنا إلى التاريخ وما حدث للكفار عندما سمعوا القرآن وهم كفار، وكيف تغيرت أحوالهم وتأثروا، لاتضح لنا هذا الأمر. جبير المطعم مر عن النبي صلى الله عليه وسلم وهو يقرأ في الطور: أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون. يقول: كاد قلبي أن يطير. تأثر منها. عتبة عندما جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم فتكلم وتكلم وتكلم، ثم قرأ النبي صلى الله عليه وسلم القرآن: حاميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. تأثر تأثرا واضحا ظاهرا بينا. فالقرآن له حلاوة، وقارئه بتدبر وتمعن وتفكر يرى أثر هذا في قلبه. وأعظم من هذا إذا قرأه وتدبره وهو في صلاة. فجرب أن تقرأ آية بعدما عرفت معناها، أن تقرأها وأن تدبر فيها وأنت في صلاة، سيتغير الحال. ستتأثر بهذا القرآن كما تأثر به الكفار، بل الجن في وادي النخلة نزلوا عن النبي صلى الله عليه وسلم واستمعوا القرآن: وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا، قالوا صح، فاستمعوا لهذا القرآن ثم ولوا إلى قومهم منذرين. فالقرآن أمره عظيم، ومتدبره يعيش حالا آخر غير حال الناس الذين لا يقرؤون القرآن ولا يتدبرون معانيه ولا يتفكرون في آياته.